من الاكلات السهله والسريعه اللي ما تاخدش وقت خالص في تحضيرها هي السجق المشوي او الاسكندراني. هنعمله النهارده بدون زيت خالص في الاير فراير، وهنشوف مع بعض هياخد وقت قد ايه. زي ما متعودين اي مشويات لازم تسخني الاير فراير قبلها، والنهارده ما عنديش وقت ان اغسل القلايه فهستخدم ورق الاير فراير. حطيت ورقتين فوق بعض زي ما انت شايفه عشان السجق بينزل دهون كتير، لكن انت لو عايزه السجق ما يكونش فيه دهون خالص وينزل كل الدهون بتاعته حطي ورق الاير فراير تحت الشبكه. وقطعت بصل وفلفل الوان عشان اشويهم، وعندي هنا نص كيلو سجق بلدي جايباه من عند الجزار، وهرص السجق بالشكل ده عشان عايزه السجق يستوى الاول وياخد لون من كل الجهات. مش هحط اي بهارات غير رشه ملح وفلفل بس، لان هو عندي متبل كويس جدا. انت حطي البهارات اللي انت متعوده عليها. وهختار برنامج اللحوم اللي هو الجريل، مظبوط على 20 دقيقه على درجه حراره 200. لكن السجق طبعا مش هياخد الوقت ده كله، هنشوف مع بعض هياخد وقت قد ايه. ودلوقتي بعد 5 دقايق هفتح اقلبه على الناحيه التانية عشان ياخد لون ويستوى من الناحيه التانية. زي ما انتم شايفين الجهه التانية لسه ما استوتش خالص. وده شكله بعد 10 دقايق السجق اخد لون. دلوقتي هنقلبه كله مع بعض عشان الخضار يدبل وياخد من طعم السجق. في المرحله دي لو انت عايزه تعملي السجق اسكندراني ممكن تضيفي طماطم متقطعه ومعلقه صلصه او معلقه كاتشب، وتحطي البهارات اللي انت حباها، يعني ممكن رشه كزبره، رشه بابريكا. اعملي السجق بالطريقه اللي انت حباها والمتعوده عليها. انا بوريكم دلوقتي ان لسه في سوائل كده تحت، هسيبه كامل تسويه. وطبعا السجق ممكن تقطعيه قطع صغيره او تعمليه سليم زي ما انا عامله. وكده عدى 14 دقيقه الخضار دبل والسجق استوى كويس واخد لون، بس برضو لسه ما نشفش خالص. انا عايزاه يكون ناشف زي الجريل زي المشوي، لسه عايز شويه كمان. كده بعد 16 دقيقه بالظبط فتحت عليه. السجق شكله تحفه وريحته طبعا ماليه البيت، اتشوى كويس جدا وما فرقعش ولا جراله اي حاجه. بجد السجق في الاير فراير من الحاجات الحلوه جدا ومنجزه واكله سريعه في الحر ده، مش هتاخد معاكي وقت خالص. وكمان ورق الاير فراير شوفيه، عشان حاطه ورقتين من ورق الاير فراير، شايفه هتلاقي القلايه نظيفه ومش هحتاج ان انا اغسلها. لو حطيتي ورقه واحده هتبوش منك وهتضطري برضو تغسلي الاير فراير. لكن طبعا الورق ده ما ينفعش خالص تحت اي مقليات. ولو عجبك الفيديو ما تنسيش اللايك والاشتراك وتفعيل الجرس على كلمه الكل عشان يوصلك فيديوهاتي الجديده. واشوفكم على خير في فيديو جديد باذن الله.